Les modèles الشابين تاع ديامونتينا Dress Alger. ساره ديامونتينا Alger. Bien sûr. شوفوا لنا هاد le magnifique caftan les filles. صراحة كل قفطان عنده la touche spéciale تاعه. شوفوا لنا هذا، حاجة اللي تميز به c'est bien الحجرة والتعمار، و surtout اللولو اللي راه فيه كمية معتبرة من هذا اللولو. يا دار الشيرة، تشوفوا حتى لتحت، peut-être يبان لكم simple mais هو vraiment راه ثقيل بالحجرة. Les tailles disponibles فيه من M حتى ال double XL، و les couleurs تاعه بزاف شابين. Voilà، نقرب لكم باش تشوفوا هاد الحجرة كيفاش. شوفوا لنا شحال راهي جاية شابه. Voilà، عندكم الموف. شوفوا البنات اللي مداري تسقسونا على وما حكمي عليها. معليش معليش، les caftans تاع الخطبة والشوفه et tout، ديامونتينا هي اللي تسلككم. شوفونا ال orange الشباب، وشوفوا لنا ال bleu. Voilà، هيا مرحبا بكم شيرات.